لو عندك دقيق وميه هنعمل حاجه حلوه جدا واقتصاديه بمقادير بسيطه، المقادير المتاحه في كل بيت. يا ريت قبل ما نبدا حطوا لايك للفيديو ده، ولو انتم مش مشتركين في القناه يا ريت تشتركوا فيها وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد مني. نبدا في وصفتنا على طول ونشوف هنعملها مع بعض ازاي. اول حاجه معايا بوله بالشكل ده، وهستخدم كده معاكم كوبايه ونص من الدقيق. مش شرط خالص يا جماعه الكوب اللي انا مستخدماه، تقدري تستخدمي اي كوب متاح عندك، بس الكوب اللي هتعايري بيه الدقيق هو اللي هتعايري بيه الميه، مش اكتر من كده. يعني مش شرط خالص الكوب اللي انا استخدمته. يبقى اول حاجه كده معانا كوبايه ونص من الدقيق. هحط زيهم كوبايه ونص من سميد البسبوسه العادي جدا. انا هنا بعاير قدامكم كل حاجه عشان الفكره تبقى واضحه ايه ليكم. يبقى الكوبايه اللي بنعاير بيها الدقيق هي اللي هنعاير بيها السميد، برضو هي اللي هنعاير بيها الميه. حطيت كده كوبايه ونص من الدقيق عليهم كوبايه ونص من سميد البسبوسه. كده تمام جدا. هنبدا دلوقتي نحط عليهم معلقه كبيره من الخميره الفوريه، وهحط دلوقتي عليهم معلقه كبيره من البيكنج باودر، وعليهم معلقتين كبار من السكر. مقادير سهله وبسيطه ان شاء الله تقدري تعمليها بكل سهوله، وكمان هنعملها في الخلاط. مفيش بقى اسهل ولا اسرع من كده. هنبدا نقلب كده المواد الجافه مع بعض، بقلبها كده كويس جدا، وببدا اجهز معايا الميه. الميه اللي هستخدمها معايا يا جماعه هي ميه عاديه جدا من الحنفيه. ادي كده اول كوبايه معايا، انا هستخدم معاكم 3 اكواب ونص من الميه. دي كده اول كوبايه معانا. هنحط كده مع بعض الكوبايه التانية، وادي الكوبايه التالتة، وبنفس الكوب هنحط نص كوبايه. يبقى يا جماعه الكوب اللي انا عايرت بيه الدقيق والسميد هو اللي عايرت بيه برضو الميه. كده المقادير بتاعتنا تمام، مفيش اي اضافه تانية. مقادير سهله وبسيطه وباذن الله متاحه في كل بيت، اللي هي المقادير اللي موجوده في كل بيت عندنا. قلبت كده الخليط معايا كويس جدا، وهبدا دلوقتي اعمل هحطه معايا في الخلاط. لازم الخليط ده نضربه كويس قوي. تمام. فدلوقتي هحط الكميه كلها في الخلاط معايا، وهضربها معايا كويس جدا مده ما تقلش عن دقيقتين لتلاتة. تمام. وبعد كده هوريكم شكلها يكون عامل ازاي. هحطها دلوقتي معاكم في الطبق وتشوفوا الشكل النهائي بتاعها. ده كده شكل الخليط معانا، ناعم معانا حلو جدا. كده هو تمام. كل اللي هعمله دلوقتي ان انا هغلف بقى الطبق ده، وهسيب الخليط ده يختمر معايا. طبعا في الجو الحر اللي احنا فيه ده يعني نص ساعه بالكتير قوي والخليط هيبقى تمام جدا. هوريكم شكله هيكون عامل ازاي بعد ما مر عليه نص ساعه. ده كده شكل الخليط معانا ما شاء الله حلو جدا جدا. شايفين الفقاعات اللي فيه؟ ده كده تعرفي ان الخميره بتاعتك شغاله وحلوه قوي. كده تمام. معانا دلوقتي على النار هنعمل معايا دلوقتي طاستين. اول طاسه فيهم او اول مقلاه فيهم تمام بيكون حجمها صغير، عشان حجم الفطاير بتاعتنا يبقى حجمها مظبوط. هشوفوا شكلها معانا يكون عامل ازاي دلوقتي. معايا دلوقتي طاسه صغيره وطاسه كبيره، وطبعا معايا الزيت، لاني لازم امسح الطاسه معايا بالزيت قبل ما احط فيها الخليط السائل بتاعي. دلوقتي هنبدأ نحط الخليط بتاعنا. الكمية اللي هحطها معاكم هحط كده حوالي مغرفة ونص. انا عملت اول فطيرتين حوالي مغرفة ونص، لكن بعد كده خليتها مغرفتين. دلوقتي انا بدأت اصب زي ما انتم شايفين كده، حطيت كده حوالي مغرفة ونص. وده شكل الفطاير بتاعتنا. طبعا دلوقتي يا جماعة النار هادية، يعني في البداية كانت النار عالية. تمام. دلوقتي النار هادية بحيث ان هي تستوي معايا وتاخد معايا لون ذهبي حلو جدا. اول ما تبدأ كده تستوي معانا، يعني الوش بتاعها كده يبدأ ينشف معانا، نبدأ نحطها في الطاسة التانية. هتشوفوا دلوقتي هحطها معاكم ازاي. الطاسة التانية طبعا يا جماعة معايا حطها على نار هادية. هبدأ دلوقتي احط الفطاير معانا. شايفين بتتقلب سهل جدا جدا، مفيش مشكلة خالص. وده لونها معانا ما شاء الله حلو قوي. دلوقتي زي ما انتم شايفين كده الطاسة على نار هادية جدا، والطاسة التانية هبدأ احط فيها الخليط مرة تانية. بمسح كل مرة كده مسحة بالزيت، وبحط معايا مغرفتين زي ما قلت لكم. مفيش بقى اسهل من كده. وبنطلعها معانا كده على طبق جانبي. وعايزه اقول لكم مش بتحتاج تغطيها ولا اي حاجه، ما شاء الله بتفضل معاكي طريه وحلوه جدا جدا. هشوفوا شكلها معايا دلوقتي هيكون عامل ازاي. انا كده حطيت اول مغرفه، وهبدا احط كده معاكم نص مغرفه. كده تمام. لكن بعد كده يا جماعه بدات احط مغرفتين عشان حبيت السمك يكون تخين شويه، بس مفيش اكتر من كده. اول ما بتبدا تتماسك معايا وتاخد كده شكل الطاسه اللي هو الشكل اللي انتوا شايفينه ده، ببدا احطها في الطاسه التانية. بتستوي من الجنبين ببدا احطها كده جنبية على طبق جانبي، وكده تبقى تمام جدا معايا. عايزه اقول لكم ما بتاخدش وقت خالص في التسويه، ما شاء الله حلوه جدا جدا. الطاستين كده معايا على النار، بحط واحده على ما تستوي ببدا احطها كده في الطاسه، يعني هبدا اقلبها معاكم اهو، واكمل الكميه كلها بنفس الطريقه. سهله جدا جدا، وعايزه اقول لكم طعمها حلو قوي. مع عسل ابيض بقى، مع عسل اسود، مع جبنه قديمه، جبنه حادقه، براحتك خالص. حلوه جدا جدا وطريه قوي. ان شاء الله يا جماعه جربوا الوصفه دي، متاكده هتعجبكم جدا. ما خدتش معانا وقت خالص في الخلاط وفي العمايل بتاعتها على النار، ما بتاخدش وقت غير بقى العجن والفرد والكلام ده كله. مفيش بقى اسهل ولا ابسط من كده.
وشكلها من جوه تحفه، كانك ماسكه اسفنجه. غير الطراوه بتاعتها، شايفين طريه ازاي؟ ما شاء الله حلوه قوي. بكده وصفتنا النهارده تكون خلصت. اتمنى فعلا تجربوها وتقولوا لي رايكم في التعليقات. يا ريت طبعا لو عجبكم فيديو النهارده لايك وشير لمطبخ دعاء سليم، واتمنى فعلا تشيروا الوصفه لكل اصحابكم، هتعجبهم جدا جدا باذن الله. واشوفكم على خير ان شاء الله في وصفه جديده ومع الف سلامه.